ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. انا اميره ودي قناتي اللي معرفنيش. ان شاء الله من النهارده هنقدم ميزانيه كده اسبوعيه. هنحاول بقى نمشي عليها وهنحاول نمشي على قد ما نقدر، نظبط دنيتنا كده ونشوف هنجيب ايه وننزل نجيب بس هي الاساسيات بس. وان شاء الله كده الدنيا تتظبط وربنا يملى بيكم كلها خير وبركه. واول حاجه كده نقول بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اول حاجه كده، اول حاجه تعمليها اول ما تاخدي المصروف، طلعي صدقه بسيطه جدا جدا. لو 5 جنيه، لو 10 جنيه، بنية ان ربنا يبارك لك كده في مصروفك. لله كده من المصروف، ما نقص مال عبد من صدقه. بجد بالعكس، يعني ربنا بيطرح البركه كده في المصروف. واول حاجه بقى كده هنبدا بيها الخضار، وهنجيب الاساسيات. تمام. هجيب 2 كيلو بطاطس ب20 جنيه. كيلو بطاطس دلوقتي في السوق ب10 جنيه، فهنجيب 2 كيلو ب20 جنيه. تمام. هجيب كيلو بصل ب15 جنيه. حلو جدا الكيلو في الأسبوع، ممكن كمان يفيد منك الأسبوع اللي بعده. هجيب كمان 2 كيلو طماطم ب20 جنيه. هي بقى ب10 ب8 هاتي ب20 جنيه. تمام كده. هجيب كمان ربع كيلو فلفل رومي ب6 جنيه. وهجيب بتنجان، بتنجان اللي هو العروس، بتنجان الرومي ده بتاع المسقعة، هجيب كيلو ب8 جنيه. وهجيب ربع كيلو ليمون لا غنى عنه طبعا ب6 جنيه، علشان لو حبينا نعمل سلطة، حبيتي تغسلي فراخ، تنضفي بيه اي حاجة، يبقى معانا الليمون بتاعنا دوت. حابة تشربي شوية كوباية ليمون كده، يبقى تمام. ربع كيلو بس حلو هيكفيكي. هجيب نص كيلو خيار ب5. وهجيب اي نوع خضار بقى ب20 جنيه: سبانخ، فاصوليا، بسلة، بسلة وجزر. هتجيبي اي نوع خضار، وخليكي في الخضار الاخضر لان البقوليات بقت غالية جدا. تمام كده. وهجيب كمان ب20 جنيه خضار هفرزه ونشيله. يعني هجيب نوع نطبخ عليه في الاسبوع، ونوع نعمله نفرزه. تمام كده. هجيب ربع كيلو لحمة مفرومة. ربع كيلو لحمة مفرومة ب60 جنيه. طب انا لقيت الربع كيلو اغلى من كده، هاتي برضو ب60 جنيه. تمام. وكده كده احنا بنزودها بالجزر وبالفلفل والطماطم وكده، وان شاء الله هترمي معاكي كمية. هجيب وركين كبار في حدود 75 جنيه. هتقولي لو عايزة انقيلي وركين كبار، واقسم كل ورك 2. هنقسمه، يعني الوركين هيعملوا معانا 4 قطع، علشان نطبخ عليهم مرة كده في الأسبوع. طيب انتي ما عندك حد بيحب وراك وحد بيحب صدور، يبقى خلاص هتجيبي ورك واحد كبير. ورك واحد كبير تقسميه على 2، وهتجيبي نص صدر تقسميه مثلا حسب عدد أسرتك بقى. لو 4 تقسميه برضو على 2، لو 3 هتخليه على بعضه. جيبيه بقى مش كبير أوي، جيبيه صغير. والوركين هتقسميهم، والورك هتقسميه على 2. تمام كده. هنا بقى في البقوليات هجيب نص كيلو مكرونة صغيرة. نص كيلو مكرونة صغيرة عشان هنعمل كشري. وهنجيب نص كيلو مكرونة أقلام عشان لو حبيتي تعملي مكرونة بالبشاميل. هتقعد مع الربع كيلو لحمة مفرومة، هتقعد معاكي يومين. تمام كده. هجيب نص كيلو شعرية عشان لو هطبخ وهعمل رز بالشعرية. هجيب كيلو رز ب35 جنيه. ربنا يرحمنا، الرز بقى ب36 وب35 وفي ب32. بس انا مدياكي ايه عشان كل مكان بيختلف السعر فيه. فانا مدياكي ب35، وزي ما تلاقيه بقى هاتي ابو 32 حلو قوي برضه. هتجيبي عدس بجبه ب15 جنيه. انا مش محدده لك هنا ربع ولا تمن، انت هاتي ب15 جنيه. هيبقى معاكي حلو، يعني مش هيبقى اقل من ربع، بس هيرمي معاكي لما تيجي تعملي بيه كشري. هجيب عدس اصفر ب10 جنيه، وهجيب ماجي ب10. وهجيب ربع كيلو فول تدميس عشان ندمسه في حدود 12 جنيه ربع كيلو. وهجيب عليه ب5 جنيه فول مدشوش. تمام كده. وهجيب ربع كيلو قمح بليلة. لقيتيه اقل من 10 جنيه، هاتي بال10 جنيه يا ستي. ودمسي البليلة وخليها تتعشوا منها، تفطروا منها على شوية لبن. حلو قوي. هتجيبي كيلو دقيق ب24 جنيه. تمام كده. هنيجي هنا بقى للفطار. هتجيبي 5 كيلو، 5 كيلو ايه، 5 بيضات. تمام. ب24 جنيه. البيضة عامرة 4 جنيه و80 قرش. هتجيبي 5 بيضات برضو، دول للفطار. او نعمل مثلا ناخد بيضاية نعمل بيها صينية كيكة، ببيضاية او ببيضاية. هجيب علبة جبنة ربع كيلو ب20 جنيه. مش عايزة وبتحبوا الجبنة القريش، يبقى تمام، هاتي جبنة قريش واعمليها جبنة كريمي في الخلاط. هتجيبي عسل اسمر ب10 جنيه. وهتجيبي ب10 جنيه طحينة. وهتجيبي كيلو ونص لبن ب45 جنيه. لو الكيلو عندك ب30 جنيه يبقوا عاملين 45 جنيه، لو اقل يبقى زي الفل.
معلش هتخلي بقى اللبن دوت، مش هنشرب كل يوم لبن. مرة نعمل فول وبيض، مرة نعمل شاي بلبن وجبنة، مرة الدقيق هنعمل بيه قرص او فايش. انا عاملة برضو على القناة فايش، وعاملة قرص كده حلوة اوي برضو. ممكن تعملي صينية كيكة، صينية بسيسة. يعني مش لازم كل يوم شاي بلبن. اللبن خليه برضو للبليلة، وهكذا. هجيب منظفات كيس اوكس ب25 جنيه، ومتهيألي دوت حوالي نص كيلو. وهجيب كيلو كلور خام ب6 جنيه، دوت هنحط منه حبة في البخاخة، ونزوده مية وشوية صابون مواعين، ونلمع بيه بقى ايه اي رخامات، اي الحوض، البوتاجاز، نصبن بيه الحمام، نمسح بيه الارضيات. حلو قوي. او عندك هتغسلي ابيض، ممكن تحطي منه شويه تخففيه وتحطيه في الغساله مع الاوكسي. وهجيب صابونه وش ب10 جنيه، وهجيب ب5 جنيه سلك مواعين. تمام كده. دي كده المنظفات الاساسيه بتاعتي. مفيش بقى ولا شاور ولا دوني ولا معطر ولا اي حاجه يا جماعه. معلش نحاول نمشي على قد بقى اللي معانا، ونلم دنيتنا كده، ونجيب ايه الاساسيات بس. تمام. المنظفات عامله 51 جنيه، والفطار عامل 109. وكمان الخضار اللي البطاطس والبصل عامل 120 جنيه، واللحوم عامله 135 جنيه. وكمان البقوليات عامله 218 ونص. يبقى الميزانية بتاعتنا كلها عاملة 633 ونص. والله انا ما قدرتش يعني اقلل حاجة اقل من كده. انت ممكن في حاجات تتبقى معاكي لاخر للاسبوع اللي بعديه. يعني ممكن يتبقى معاكي عدس، ممكن يتبقى معاكي مكرونة، حسب انت استهلاكك، بتستعملي مكرونة اكتر، رز اكتر، وهكذا. هعمل بقى معاكم اكلات كده اسبوع 7 اكلات. وانتي بقى حاولي ايه تظبطي الدنيا بالاكلات اللي احنا جايبينها في المشتريات. تمام. هنعمل مثلا كشري، جايبين المكرونه والعدس والشعريه والرز. هنعمل مره بطاطس محشيه باللحمه المفرومه، جايبين بطاطس وجايبين لحمه مفرومه. ممكن تعملي بيها صينيه بطاطس بالصلصه وباللحمه المفرومه، تعصجيها برضو وتحطيها في صينيه البطاطس، هتقعد عندك يومين. هتوفر معاكي طبعا. احلى حاجه الاكل اللي بيقعد يومين دولت يعني بيوفر معاكي. ممكن الكشري لو بتحبوه ممكن تقعديه يومين برضو. هنعمل مثلا مره شوربه عدس، جايبين عدس. العدس هيرمي معاكي حله حلوه. لو انتوا 4 افراد، صدقيني انا بقولك الحاجه اللي انا بجيبها لنفسي وبمشي عليها. فاحنا 4 افراد، فالدنيا تمام. اللي انا كاتبولك ده هيمشيكي وهيفيد والله، يعني كله بركة ربنا. هنجيب مثلا مرة نعمل مسقعة، جايبين طبعا بتنجان وفلفل وبطاطس. ويوم هنطبخ على الوراك. هيقعد برضو الطبيخ ده عندنا يومين، ومعانا الرز ومعانا الشعرية. تمام كده. مش هنشتري حاجة من بره طول الأسبوع بإذن الله. وحاولي بقى تمشي الدنيا كده بالحاجات الفطار اللي احنا جايبينها. يعني ما تجيش في يوم واحد تحطي بيض وتحطي جبنه وتحطي عسل وتعملي شاي بلبن. لا لا طبعا. قسمي الدنيا كده، يوم كده ويوم كده. يوم فول وجبنه، يوم شاي بلبن وقرص او سندوتش جبنه بيضه. يوم تحمري بيضتين كده وتزوديهم شويه لبن ومعلقه دقيق، وتربيهم كده وقرن فلفل. وتعمليهم برضو قرص كبير كده مع شوية فول. زي الفل. حاولي بقى يلا تاخدي كده سكرين للميزانية، عشان لو حابة تمشي على نفس الميزانية ديت. خير وبركة بإذن الله. وامشي بقى غمضي عينيكي وانتي رايحة السوق. ما تجيبيش حاجة اكتر من اللي انتي كاتباه. يلا بقى ما تنسينيش في اللايك والشير والسبسكرايب، وخشي اشتركي في القناة ونوريني. واللي محتاج اي حاجة يكتب لي في التعليقات، وان شاء الله اللي محتاج اي حاجة ان شاء الله اعملها له. والسلام عليكم ورحمة الله.